القراقر وما ادراك ما القراقر، مفورماطي والعقل zéro. بغيتيني نساعدك وانت الظالمني وانت الكاويني وانت اللايمني، كيفاش وعلاش غدرك عذبني. بغيتيني نساعدك وانت الظالمني وانت الكاويني وانت اللايمني، كيفاش وعلاش غدرك عذبني. بغيتيني نساعدك وانت الظالمني وانت الكاويني وانت اللايمني، كيفاش وعلاش غدرك عذبني. La Coupe du Monde باقي لها 10 ايام. قطر. الله يغفر لي هو اللي قادر يهدي، شحال كذبتي وعاودتي اللي جرى، وشحال نصرتي وصرا اللي صرا، قلتي ندمتي وعاودتي شحال من مرة، قلتي تبتي وانت فيك الفارة. الدنيا ما دايما ليا وليا وليا وليا، الله يغفر لي هو اللي قادر يهدي، هو اللي قادر قاع لا يهديك. وانت الظالمني وانت الكاويني وانت اللايمني، كيفاش وعلاش غدرك عذبني. بغيتيني نساعدك وانت الظالمني. اسمع القراقيرو، راك تهضر معايا انا نستنى ال billet gratuit، انا راه ملياردير. ها السي قدور بحاس القدور، سمعتيني ولا راه تهضر معايا هنايا؟ كتقول لي السليمي عطاو لي billet gratuit، عطاو لي انا راه كنعطي les billets لعباد الله gratuit. C'est moi qui paye les soirées des millions، كندير les hommages ب les millions les فنانة والممثلين والرياضيين. والله يجيبك على خير اوليدي، الله يجيبك. راه انا كنأدي ضرائب بالملايين للدولة. الله يجيبك على خير اوليدي، اوليدي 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 اوليدي. مالك اوليدي مالك؟ شو داك شي مصاصه راه سميتها المروك مروك مروك مروك. يلا صاوبناها المروك مروك. ما يتربى القراقيرو ديما، ما يتربى اجي نهضروا شوية. قراقير عرفك ما بقاشي كيدا، لو داريت زمان ما بقاشي تصدق. راكم ناعسين دابا ياك؟ كلشي مبلع، كلشي ساد. قالوا لي ما يترمى وقالوا العيد ما يتخبى، قالوا لي ما يترمى، قالوا العيد ما يتخبى. شحال وانا نقلب على راسي نلقى. هيا بالحيوش. شايف ليل ونهار، شحال وانا نقلب على راسي نلقى. هيا بالعيوش عايش ليل ونهار. كانوا ما يتربى، كانوا العين ما يتخبى، قالوا الدين ما يتربى، وقالوا العين ما يتخبى. قالوا العين ما يتخبى. ودابا كل ما نديرو شي حاجة تدخلوا عندنا، ها راه ماشي دوباب نتوما، كونوا رجاله شوية تارغيمونتيو، تدخلوا غير تسبوا وتعايروا. ولا قالوا الديب ما يتربى. اسمع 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 القراقير، تجي عندي انا راه تتلف، راه تجي عندي تتلف، سمعتيني؟ راه سير دخل ال système، ودخل BE Car، ودخل Your Best Car، شوف la société ديال من، les sociétés ديال من، ودخل الابراهيمي وقلب تقلب عليا. شتيها خديه كتقول لي اعطوني billet فابور، راه انا كنعطي les billets فابور. ها الكريط، ها الكريط اللي لاصق في الحيط، طيط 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 ياك حال الزنطيط. ها حنا دينا الصحراء وانتم ديتو الخرا، هادشي اللي نقول لك. اش غديو نتوما؟ الصحراء هذيك راه ديال la France اللي راه فيها البترول والغاز، ماشي ديالكم. كل ما نبغيو نقصرو نديرو شي حاجة يدخلوا لينا، يدخلوا يكومونتيو، يدخلوا يحاولوا يدخلوا يبدلوا الموضوع. L'Algérie mon amour c'est fini pour toujours، c'est fini l'Algérie c'est fini. يا ودي ونقول لك ونجي نعاود لك، تيرني تيرني فينا هو ابو طيبة دفعوا معايا اللوطوي، اتقلها الباو. في مخكم غير بوسبير. Vous n'avez pas autre chose hein؟ Vous n'avez pas autre chose. Vous n'avez pas autre chose. Vous n'avez pas autre chose. مروك المروك، شوف شوف المغاربة، شوف انت ياك كنشوف انت مروك اللي كتعب. شوف شوف الحياة في المغرب، شوف les restaurants، les voitures، le tramway، la mosquée. انت شوف كحل كحل كحل، شوف باش فهمتي. راه كنحترموا ال circulation، ما نبغيوش نبقاو هازين. شو le nombre de voitures، شو station d'essence نقية احسن من داركم. ها شوف اش كي دايرة، شوف وشوف مزيان، شوف مزيان، شوف شوف الدنيا كي دايرة، شوف شوف نتوما راه كلشي مبلع عندكم، الظلمة راه عندكم دابا، عندكم الظلمة دابا. شوف باغي تبنيو التراث ديالكم على تراث المغرب، وباغيين تاخذوا الهوية ديال المغرب، وباغي توليو مغاربة. ها علاش ما توليوش عثمانيين، ترجعوا عثمانيين؟ الجزائر دراهمها ماشي تاوعها، تاع فرنسا اللي لقاتو البترول والغاز، وتاع الشركات اللي كانوا خدامين مع فرنسا. راه فيها ايسو اللي تبدلت، راه فيها شال، راه فيها فيها توتال، وفيها la France. La France a toujours le pouvoir sur l'Algérie, c'est elle qui protège l'Algérie. راه فرنسا اللي كتحمي الكابرانات، والله واخا يولي فيه 100 عام يبقى يحكم حتى يموت. اما حنا راه الملوك عندنا قبل ما تبان فرنسا، مولاي ادريس الاول، وقبل ما تبان فرنسا راه عندنا المملكة. اللي باغيين الصحة تقولوا لنا اليوطي البوطي، وانتم تحاربوا في البوطي. قالوا الديب ما يتربى. تشوف الحمد لله على بلادنا. ودي الحمد لله على بلادنا. ها وكل ما نديرو نبغيو نهضروا بيناتنا حنا مغاربة كتدخلوا كتبقاو علينا بالسبان والمعيور. اش بينا بينكم؟ اش بينا بينكم؟ شنو بغيتو عندنا؟ شنو بغيتو عندنا؟ شنو راكم باغيين؟ شنو باغيين؟ عيشوا حياتكم، عيشوا حياتكم. سيروا نقضوا دوك الناس اللي كيحرقوا مساكن، راه كيموتوا في الطريق، العائلات كتغرق في البوطيات. حنا ما كنقولوش ما عندناش الفقر، حنا عندنا الفقر وكنحاربوه، كنحاربوا الفقر. كنقولوا عندنا الاميين وكنحاربوا الامية، عندنا جا كنحاربوا الجا. حنا ماشي لاعبينها، راه حنا هما. ها سيروا قلبوا لكم على راسكم، سيروا قابلوا بلادكم، شدوا فلوسكم وصلحوا الامور ديالكم. وفرنسا بغات تزيد لكم 15,000 واحد منحرف في فرنسا، 15,000 منحرف délinquant شفار وقمار وكيجريسي عباد الله و drogué. 15,000 حراق مجرم، 15,000. ها اش غتقول في هذه القضية هذه؟ سيروا دخلوا سوق راسكم، قلبوا كيفاش تحسنوا الوضعية ديالكم. خاوتو عين المغرب، اتبعوا حوايجكم. شوف الانقلابات اللي وقعت، تبون مشى لمصر رجع مع 12 ديال الليل، قالوا له لا ما جيتيش بلاصتك تلقاها مشات، ورجع يجري. يا الميمة بقي بنتك بالسلامة، جات فرنسا ولاتها لانهم داروا الماما. يا ودي بقى تابع سعد الشرعي ولا تابع تا من الجزائر تابعينو. ها يا كنتو كتسبوه وتعايروه وتقولوا دابا وليتو تابعينو تقولوا سعد الشرعي راه مواطن عادي مسكين، طاب تا هو كيدبر على راسو باليوتيوب، راه chauffeur taxi. دخل اللهم دوم معنا المملكة، اللهم احفظ مملكة المغرب، المغرب بلد الخير، بلد الخيرات، ماشي بلد الخريات ديالكم. يا لايم لا تعاود للناس حلامك، لا تعاود. بلاتي ندير لك يا لايم، بلاتي. اسمع. يا النايم لا تعاود للناس حلامك، شو الناس كي عايشه، شو والله الا شتيتها في الاحلام عندكم بالله. لا تعاود يا النايم لا تعاود للناس حلامك، يا النايم لا تحكي للناس اسرارك، يا النايم لا تعاود للناس حلامك. انا ندوزك حداك الروسه كتبيع الفواكه، ما كايناش تاع شنقريحه. يا النايم لا تلوم الناس باللي راهو بان، ها الاولى شتيها، ها هي ديال القدر علينا باللي كتبو مولانا. ندوزك للثانيه. هيا الثانية شتيها. وخليوني غير بحالي، وانا باغي غير ديالي واسيدي. دايم لا شنو منك اللي راهو فات. حكمة القدر علينا باللي كتبو مولاك. يا دايم لا شنو منك اللي راهو فات. تحية للمغاربة وما تديوش علينا، راه كي كيدخلوا القراقيرو خصنا نجاوبوهم بالضحك، فهمتي؟ اودي راه مشكل الصحراء راه سهلة، راه العالم كله عاق بهم، كيقول لهم نتوما شنو باغيين؟ اشنو باغيين؟ ومالهم هادو، مالهم؟ شنو باغيين؟ شنو باغيين؟ اشنو باغيين؟ شنو باغيين؟ الصحراء راه مغربية، اشنو باغيين؟ تدوي. وبابا جدوب وحالي بوهالي. شوف حنا مقصرين، هذاك اللي قال لي 20 عام هو professionnel في الموسيقى، نتحداه يدير لي شي لعيبة ويدير شي live هكذا، ها وهذا كاملين. على اي تبارك الله عليكم، وانتظروا المزيد من فيديوهات، كل ساعة فيديو ان شاء الله. والقراقيرو العقل zéro.